شوكت اخر مرة انقتلت فيها؟ اخر مرة؟ ايه. والله انقتلت بها اخر مرة يمكن قبل سنة. سوت؟ انا اشرب سجاير. ها. اي، فعمي ما يقبل واحد يدخن قدامه. فانا صرت كبير وقاعدين بمجلس وطلابه، قلت هذا مستحيل يعني يقتلني، خل اشرب واسوي نفس الزلمة. قلت يعني انت استسبعت وكذا. والله كان اجيب النفاض، انا شربت الجقاره ما احس الا النفاضه بوجهي. بنفس اللحظة. بنفس اللحظة. وقدام القاعدين. وقدام القاعدين، وقام كان يكمشني بالعقال ويضربني. اي يابا. شو اسوي له بعد؟ وبعد ما عدتها؟ انا ردت اضربه بس يعني بس مهم يكون عمي. ها. كذب والله كذب. كذب اقسم بالله شاق بينه، هذا ما تشاقه. بعد خلص. صارت عليك بعد خلص.